مشاهدينا الكرام، أوفياء صفحة بيت الرياضة المغربية وجريدة المجلة الجمعوية وكذلك لوناف سبور، يحضر معي الحاج عبد الوهاب مشارك من مدينة فاس. السي الحاج، كيفاش عشتي اليوم التجربة ديال المشاركة في سباق 10 كيلومترات؟ واحد السباق تيفكرني في الطفولة ديالي وفي الشباب، واحسن سباق دوزتو يمكن في العمر ديالي. عندي دابا الحمد لله كنهز 65 عام، الحمد لله بواحد السباق عظيم عظيم عظيم، وشعرت بواحد يمكن جاوني الدموع في بدايات السباق. تبارك الله عليك السي الحاج، يعني 65 سنة ولكن ما كتبانش فيك ما شاء الله. رسالتك السي الحاج للناس اللي مازال ما كيديروش الرياضة؟ كنتمنى لاي مخلوق واي انسان مغربي، شاب كبير صغير مراة، ينوض يتحرك. الرياضة راه هي الاساس الانسان في الحياة، وكمان من الله سبحانه وتعالى. الانسان يتوكل على الله ويكون غير الخير ان شاء الله. شكرا. الانسان يتوكل على الله وما يكون غير الخير. السي الحاج كيقول لكم ديروا الرياضة قبل ما يفوت الفوت، الرياضة والعبادة. شكرا لكم. الرياضة والعبادة.